الإسلام اختيار الله لنا أحسن من اختيارنا لأنفسنا. عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير، إن أصابته سراء فشكر كان خيرا له، وإن أصابته ضراء فصبر كان خيرا له. عجبا لهذا المؤمن يسيره الله سبحانه وتعالى عبدا له في أي الأودية نزل فهو على تقوى من الله ورضوان. إن كانت شدة فمعها الأجر والصبر، وإن كانت رخاء فمعها الشكر والأجر أيضا. إن أعطي المسلم خيرا حمد الله وأثنى، وإن ابتلي ببلية استعان وصبر وعاد الأمر إلى الله سبحانه وتعالى. ليس ذلك إلا المسلم، لأنه قد وكل أمره إلى الله. إذن يا أهل المصائب تأسوا، ويا أهل المآسي فرحوا، وأنسوا بقرب الله عز وجل وبرحمته وبرضوانه، فاختيار الله لكم سبحانه أحسن من اختياركم لأنفسكم. أما يكفيكم قول الباري: وعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. لا تدري والله أي المنازل. أحيانا تحرم الرزق وهذا الخير فيه، تحرم الوظيفة وهذا عين المصلحة، تحرم من المرتبة من المنصب، يموت الولد ويعلم الله أن هذا هو المصلحة بعينها. احمد ربك وفوض الأمر إلى الله وتوكل عليه وارضى به مدبرا. ألا ترضى بمن يدبر الكون سبحانه أن يدبر أمرك وأنت عبد ضعيف؟ ألا تكل الأمر إليه؟ ألا تختم حياتك ويومك بقول أفوض أمري